انا مواليد 2002. والله، واللحية والشوارب، صوتك خشن، وانا قلت راح يقول لي 95، 94. كيفك على كيفك، ترى هسه 2002 راح يتخرجون وانا هاي السنة راح اتخرج. على الالفينات صغار يعني، بس ما احنا قاعد نكبر يعني، صار 2003، 21 سنة يعني، عبال ايه عبال. يعني 19، 17. لا، ايش فايدك 15؟ اكيد. على كيفك، انا عندي صديق 2003 سوى بوزارة الداخلية يعني ايه. شاء الله. 2003 راح يصير شلون تقنعنا يعني؟ انا يعني ما قنعتش يعني، هسه انت مواليد؟ 98، اكثر منك، اصغر منك، من بين اكبر منك. مو هي جينات، فهمتيني؟ يعني انت مثلا تشبهين عمتك، امك، والدتك مثلا، ابوك، هي جينات بعد يعني مال الالفينات ترى هاي. ما تقنعني. باعيلي. انتوا الالفينات قبل. صديقي، اكو ولا صديق ويا بالجامعة تباين عليه تقولي هذا ابتدائية يعني. هذا ما ندر يعني، الا ما ندر هذا. ليش؟ ترى ما يمنع. عندي اصدقائي هواية لما كانوا هم تسعينات، لما كانوا اعدادية ومتوسطه.